يحق للإنسان أن يبتدع قانونه الخاص وأن يعيش بالطريقة التي يريدها، أن يعمل كما يريد وأن يلهو كما يريد وأن يرتاح كما يريد. ويحق للإنسان أن يعيش شهواته بالطريقة التي يريدها، أن يأكل ما يريد ويشرب ما يريد وإن كان ذلك دم، بول، كحول. ويحق للإنسان أن يموت في الوقت وبالطريقة التي يريدها. وأخيرا يحق للإنسان أن يقتل أولئك الذين يقفون أمام تلك الحقوق. ده مش كلامي، ده كلام ليستر كراولي خليفة الشيطان في كتابه قانون سيلفا. مين هو كراولي؟ وليه بقى خليفة الشيطان؟ وإيه هو قانون سيلما؟ ده اللي هنعرفه في الحلقة دي. أنا سحر حمدي ودي الحكاية فيها إن مفيش في التاريخ كله شخص قدر يروج للشر بالقذارة دي قد ليستر كراولي. سحر، كفر، دعارة، ومخدرات، وكمان إزراء أديان، وكل شيء ممكن يجعل الشخص سيء لدرجة إنهم لقبوه بأخبث شخص في العالم. اتولد كراولي سنة 1875 في أسرة متدينة غنية، بس كان دايما في مشاكل مع أمه بسبب تصرفاته الغريبة دي ورفضه لديانة أهله، لدرجة إنها كانت بتوصفه بالوحش القذر، لحد ما قدر يتخرج من الجامعة ويتعلم فنون السحر الأسود والشعوذة. وفي سنة 1989 انضم لجماعة اسمها الفجر الذهبي، ودي جماعة دينية متطرفة بتهتم دايما بعبادة الشيطان وممارسة الطقوس السحر الأسود في بريطانيا ونشر الفساد في أي مجتمع بينضموا ليه خارج بريطانيا وفي كل مكان. وفي سنة 1900 رحل عنها، سابها وعمل لنفسه عقيدته الخاصة وانعزل في قصر بولسكاين، وبدأ يتعلم أكتر عن السحر ويتقرب أكتر من الشيطان، وبدأ يسافر دول ويلف العالم زي باريس وأمريكا ومصر. مصر كانت انطلاقة كراولي الحقيقية في ديانته الجديدة اللي بشكلها الخارجي بتدعو للتحرر، ومن خفاياها إنك تتعبد للشيطان بكل شيء غلط، وكمان تعمل أي حاجة تفسد في الأرض. ادعى لما كان في مصر إن كيان مقدس ظهر له وقال له على نصوص ديانته، ودون ده في كتابه الشهير قانون سيلما اللي بيعتبر النص المقدس لديانته. كمان ادعى ان الاله حورس بتاعنا بعته علشان يحمي مقابر الفراعنة، وانه نبي الوقت ده. لحد هنا نقدر نقول انه شخص مجنون مختل، لكن اللي طبقه بعد رجوعه من مصر يخلينا نتأكد فعلا ان كراولي كان فيه شيء خفي بيحركه. بعد ما رجع مصر استقر في جزيرة كورفو في صقلية بإيطاليا، واختار فيلا على الجبل وعاش فيها وسماها دير سلمى، وبدأ ينشر لديانته بشكل أكبر، وبدأ عدد كبير جدا من الناس إنها تمشي وراه وتروح للدير ويتعلموا أسس الدين ويقدموا قرابين للمعبود الجديد بتاعهم وهو الشيطان. بدأت القرابين بقطط حيوانات أليفة لحد ما وصلت لأطفال وبنات وستات، وده كله قرابين للشيطان طبعا اللي بيعبدوه في الدير ده. غير كده كانت من أسس ديانته هو نشر الفساد في المجتمع اللي بيعيش فيه عن طريق نشر المخدرات، الجنس، الشذوذ، القتل، السرقة بدون أي ندم أو مبرر، وإن ده هو أساس رضا الشيطان عنك وتلبية احتياجاتك. علشان كده كان في كتير من الوزراء البريطانيين وموظفين في المخابرات البريطانية كانوا بيلجأوا لكراولي دايما يقدموا قرابين للشيطان ويعرفوا المعلومات اللي كانوا عايزينها، لدرجة ان عدد كبير من المؤرخين شك ان كراولي بيشتغل في المخابرات، وان تسبب في موت اكتر من 3000 شخص حوالين العالم، من تسببه بقى الغرق سفن لحد الأطفال اللي كانوا بيتقدموا قرابين للشيطان. كمان هو سبب رئيسي لبداية حفلات الجنس الجماعي والتعبد للشيطان وحفلات المخدرات
وده مقابل تحقيق أهداف شخصية بعد عمل طقوس معينة. لو جيت سألت حد بيعمل أي شيء غلط هتلاقي عنده دايما سبب أو مبرر من وجهة نظره. طبعا الحرامي مثلا هيقولك أنا بسرق علشان عايز آكل، اللي بيشرب مخدرات بيقولك علشان أنسى كل المشاكل اللي أنا فيها، لحتى القاتل بتلاقي دايما عنده مبرر بيدافع بيه عن نفسه، بيدافع عن شرفه، عن سمعته، عن حاجات كتير. إنما لو تسأل كراولي عن سبب الشر اللي بينشره بالطريقة دي فمش هتلاقي أي سبب نهائي. متبني فكرة الشر كده، مزاجه بيحب الشر بدون أي أسباب أو مبررات. وده هيقودنا لفكرة تنفيذ مطالب الشيطان مقابل مطالب خاصة بيه. فهنلاحظ ان كراولي أداة صريحة استخدمها الشيطان في تحقيق اللي هو عاوزه، وهو نشر الفساد في المقام الأول. المقام الثاني انه يقود العالم، وده اللي لاحظناه لما موظفين المخابرات كانوا دايما عند كراولي، وده بسبب ان كراولي كان كاره لدينه فلجأ للسحر فاستغلوا الشيطان. وبعد كده مات كراولي، مات بطريقة بشعة، جرعة هيروين زيادة، مات ومحدش من الكنيسة صلى عليه، واكتفى أتباعه إنهم حرقوه بعد ما أسس عبادة جديدة للشيطان، وبعد ما استغلوا الشيطان في نشر الفساد من ناحية، ومن ناحية تانية تكملة للأفكار الماسونية حول العالم. دي كانت حكاية كراولي، أقذر رجل في التاريخ، ودي تكملة سلسلة أحفاد الشيطان. بالمناسبة عندي ليكم خبر إن كراولي يبقى جد بوش الأصغر. في أقاويل كتير قوي بتقول إن هو جده عن طريق أمه، وده طبعا اللي هيقودنا بشكل أكبر لمخطط الماسونية اللي هيستمر معانا لنهاية العالم. اتكلمنا الحلقة النهاردة عن خليفة من خلفاء الشيطان، والحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن حفيد من أحفاد الشيطان. فاضل لنا بقى هنتكلم المرة الجاية على الماسونية. استنوني، أنا سحر حمدي، والحكاية فيها